خلوني عبرة لمن لا يعتبر. أنا أقبل، طقوني بسكين، بسكين، طقوني بسكين. الكويت أجدادنا ياعوا، يتغدون ما يتعشون، بس ما يختلفون على أسرة الحكم. إذا أخطأت يا حكومة، بس اللي عقبي تقطعونه لازم، ما عندي أي مشكلة فيكم. ماكو أحد يسوي نفسه رجل أمام أهل الكويت، أو يتعدى على الأسرة الحاكمة أو على الوطن. أهل الكويت كلهم أهل، والأسرة الحاكمة أنا أفتيها برقبتي، لكني ما أسمح أن أحد يتعدى على أصغر واحد ولا على أي أحد من أهل الكويت. نفذوا وفعلوا القانون على الكل، وأولهم علي أنا. أنا محمد الجويهل إذا أخطأت قدموني للعدالة. ونحن نكون كل احترام لكل القبائل، العوازم والرشايدة وغيرهم من القبائل، مكانهم مكان الراس. نحن لا نتعرض لأي قبيلة من القبائل، كل القبائل لها مكانتها في قلوبنا ومكانها على راسنا. لكن من يجد في نفسه مشكلة، عنده ازدواجية أو مخالف للقانون أو يدافع عن الخطأ أو يقبل بالظلم، سندوسه بالإقدام.